الو. ايه غدير، رحت عبيت بنزين؟ رايح رايح، لسه ما رحت، لا ما عبيتي. ايه ليك حساب حسابك غلوه. هلا غلوه على دوري، يعني انه لما بدي اجت رسالة قديش صار؟ صار ب 8500. هلا شو غلي 500 ليرة انا؟ ايه غلو 500. ايه 500 ليرة شغلة فاضية. ايه ما بينحكى فيه شغلة فاضية، ما راح تفرق كثير. لا عادي. يلا ميسرة ان شاء الله. يو غدير، ايه شبع اجيتا؟ لا لا بكره لا تجي. ايه لك غلو 500، ها كمان 500. قديش صار يعني؟ 9000. ايه شغلة فاضية ما بنحكى فيها. يو 500 عادي. يلا على راسي. رفعوه. شو؟ البنزين. عن جد عم تحكي؟ لا لا لا، صار 900. 500 بس؟ 500 ايه. اوه شغلة فاضية. بتعرف والله ما يعني شغلة كثير منيحة، انه بس شو عم يرتفع البنزين 500. شغلة فاضية والله، لساته يعني مقبول كثير. شو 500 يعني ماشي ولا شيء. غلوه ملش كل شهر بدهم يغلوه. شو قديش غلى؟ 500 يا زلمة، 500 بدها تفرق معك بشرفك. شغلة فاضية والله، ما أنا مانو يعني، ما لساتها الأمور تحت السيطرة. ايه عادي عادي. شو 500 ولا شيء يا زلمة. هوا هوا ما عم اسمعك، شو في؟ غلوا البنزين قديش صار؟ 12 و500. غلي 500 يعني عادي. ايه بس شغلة فاضية، شغلة فاضية. ماش ماش 500 يا زلمة بنحكى فيها عادي، غلوا قد ما بدنا 500 عادي. ايه يلا يلا بشوفك. ثانية بس وصلت على الكازية، بس لعب البطاقة. كيفك غالي؟ على زعيم. شري. معلم غليان ها؟ كيف؟ صاروا 18 و500 اللتر. 18 و500 يعني غليان 500 بس. اي والله. ايه بسيطة بسيطة ولا يهمك. الله الله الله، وين رايح يا زلمة؟ رايح اعبي السيارة بنزين. وشو هالكيس يلي بيدك؟ مصاري. اوف، كل هذا مصاري؟ ما راح يكفوك ها؟ شو كمان خلوه يا زلمة؟ قديش صار؟ صار ب 153500. 153500 يعني غليان بس 500، لانه الاسبوع الماضي كان 153000. ليك لكن خذ افتح السيارة، روح بيع لي اياها بتروح. ليش شو صار لك يا زلمة؟ ما والله سلامتك، اذا كل اسبوع بدي ادفع حق لتر البنزين 500 ليرة زيادة، يعني راح يصير اللتر بمليون بلا ما نحس بحالنا، ونحن نقول عادي شو 500 500 عادي 500 هو 500 يعني لتر 500 زيادة، شو هالشغلة يعني وزع. نهارك ليل جو تاني فكرة تانية جوات البيت، بالميقات الأولى غدير اسماعيل، سكتشات بتلعب للتعب داريت. أعطيني شي غريب لما ابن الساحل فكرة يجي.